الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. شيخ فرير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Voilà, cette capsule, je la consacre aux traductions que j'ai faites. J'ai traduit environ une soixantaine de livres. Et je ne vais pas les citer tous, je vais vous donner juste un aperçu, une petite liste. ليه دنيا الناس بتقسى كل يوم على بعضها، ليه دنيا الناس بتنسى يوم رجوعها لربها، ليه يضيع بينا الأمان والأمين نفتكره خان، ليه بنخدع ليه بنجرح كلنا رميين شباكنا في بحرها. ليه يا دنيا الناس بتقسى كل يوم على بعضها، ليه يا دنيا الناس بتنسى يوم رجوعها لربها، ليه يضيع بينا الأمان والأمين نفتكره خان، ليه بنخدع ليه بنجرح كلنا رميين شبكنا بحرها. ليه يا ناس على بعضهن والمحبة بقت رخيصة، والأخوة اللي ما بينا جوا سجن بقت حبيسة، دنيا لون الغدر فيها والظلام والخوف مليها، النعيم لو فيها زايل بالخداع مدت ايديها. الحقيقة زيفتها والسعادة مررتها، جاية تجري يا ناس علينا حلنا دراعتها وترمينا في حضنها. Voilà, j'espère que vous trouverez dans cette traduction des enseignements qui vous profiteront dans ce monde et dans l'au-delà. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.